عيد الآباء. هنا منزل أوساتو. كيف حالك أبي؟ أوه آكو، انتظري، سأنادي لك أمك. لا، أنا أريد التحدث معك. معي أنا؟ أجل، كيف حالك؟ بخير. كل عام وأنت بخير أبي. ماذا؟ سأنادي لك أمك. لا أريد التحدث مع أمي، أريد فقط أن أقول لك إنني أحبك كثيرا أبي. انتظري آكو. لقد خجلت كثيرا من قول هذا لأبي. هي يوكي، يوكي. من على الهاتف؟ إنها آكو وهي تتكلم بغرابة. أريني. لقد انقطع الخط يا عزيزي. كان كلام آكو غريبا جدا، لم أسمعه منها من قبل. ماذا قالت لك؟ أخشى أن تكون قد تشاجرت مع زوجها ولهذا قامت بالاتصال بنا. قد تحتاج للمساعدة. لا أعتقد هذا، ربما تشاجرت مع حماتها، إنها دائما توبخ آكو. أرجوك اتصلي بها إذن. لن أتصل، ليست فكرة جيدة، ربما تكون مشغولة الآن ولا وقت لديها لتكلمنا، ولهذا أغلقت الخط. فعلا أنت محقة في هذا يا عزيزتي. سيبقى بالي مشغولا دائما على صغيرتنا آكو، لأنها ليست صريحة معي أبدا ولا تخبرني بشيء إطلاقا. اسأليها أنت. بدأت تمطر. أجل، ولهذا فقد جمعت الغسيل. شكرا لك أمي. لا بأس. المطر يغسل بغزارة اليوم. أتحب المطر تارو؟ أتعرف اليوم هو يوم عيد الآباء. اسمعي آكو، بما أن اليوم هو يوم عيد الآباء فالأفضل أن تذهب لزيارة والدك. والدك سيفرح كثيرا برؤيتك وسيقدر لك حضورك لمشاركته في هذا اليوم. أمي، يمكنك أن تأخذي تارو أيضا. شكرا أمي. وتستطيعين قضاء الليلة عند والديك. لا أستطيع. لا تخجلي، سيكون لطيفا أن تبقي لتسعدي والدك في يوم كهذا، حتما هو مشتاق لك. شكرا أمي، أقدر هذا. سلمي على والديك كثيرا آكو. حاضر. سوف أعد العشاء لأبي. أجل، هذه فكرة جيدة، سيفرح أبي بهذا كثيرا. مرحبا. آكو، ما الذي أتى بك في هذا المطر؟ سيصاب تارو بالبرد، لماذا أخرجته في هذا الجو الماطر؟ لا تقلقي أمي، تارو قوي. صحيح تارو؟ تارو، أنت ظريف، لكن أرى أن وزنك نقص. حقا أمي، أنا لا أظن ذلك. وأنت أيضا نحفت آكو. أتظنين ذلك حقا أمي؟ قولي. أجل، أظن هذا. على كل، أريد أن أشرب. ألا تستغرب قدومها في يوم ممطر كهذا؟ أجل، وأرجو أن لا يكون هناك مشاكل مع زوجها، فجونيتشي رجل عاقل. وأنا أرجو ألا تكون هناك مشاكل مع حماتها. أحب هذا البيت، أشعر بالراحة والاسترخاء. لقد زرتنا منذ أيام ولم نسمع منك هذا. ربما نسيت قول هذا. لكنني لم أرى أبي منذ زمن. نعم، هذا صحيح. سأقضي هذه الليلة عندكم. لا، عليك العودة إلى منزل زوجك آكو. عليك أن تبحثي أمورك بتعقل مع زوجك، لا أن تتركي له البيت. أخرجت طفلك في هذا المطر من أجل أمر تافه حتما. ما الذي تتحدث عنه أبي؟ ألست على خلاف مع زوجك؟ لا، لست على خلاف معه. إذن هي على خلاف مع حماتها. آكو، لا أعرف ماذا حدث لك، لكن عليك أن تخبريني. أما زالت حماتك تضايقك؟ إذا حدث هذا أنا لن أسكت لها، أنا من سيكلمها هذه المرة. نعم. لا، هذه ليست فكرة جيدة. لكن يا عزيزي، أخشى أن تكون آكو ليست سعيدة، علينا معالجة الأمر. لا، أنتما مخطئان، فليس عندي مشاكل.
اليوم هو عيد الآباء. عيد الآباء؟ وماذا في ذلك؟ اقترحت حماتي أن أقضي الليلة عندكما. قالت إنكما سترحبان بهذا وستفرحان كثيرا، ولهذا أنا أتيت. أنت تفاجئينني آكو. أنا لم أفعل، أخطأت ثانية أمي. سأطبخ من أجل أبي، سيفرح بهذا كثيرا. ماذا أطبخ؟ أمي، أين أنت أمي؟ لا شيء في الثلاجة. لماذا؟ لأن الطعام يفسد بسرعة في هذا الفصل حتى لو وضعناه في الثلاجة آكو. حسنا، سأذهب للتسوق الآن. وأنا سأذهب معك إلى السوق أيضا. تارو حبيبي، هل تذهب معنا إلى المتجر؟ أبي، سنذهب إلى السوق. أتريد البقاء مع جدك حبيبي؟ أبي، تارو يريد البقاء معك، ما رأيك؟ حسنا. أنا قلقة على تارو، فتارو شقي جدا، قد يضايق أبي. لا تقلقي آكو، إن أفضل هدية تقدمينها لوالدك هي أن تتركي تارو معه. هذا صحيح. أنت سعيدا باللعب معي تارو، أليس كذلك؟ ماذا تريدين أن نشتري آكو؟ أمي، أتساءل إن كان تارو قد أزعج أبي وضايقه. لا تقلقي. لكن ليس من السهل العناية بتارو والفوضى التي يحدثها. تارو متعب وشقي جدا. والدك حتما سيعرف كيف يتصرف. أسرع أمي، هيا. لقد تعبت. تارو، هيا انظر إلي الآن وسوف أريك شيئا جميلا جدا. ما رأيك تارو؟ أنت ولد ظريف جدا يا تارو. الآن ضعها على رأسك. حسنا، سأصنع لك واحدة جديدة بما أنك أحببتها يا صغيري. هيا. إنه سعيد. أجل. إن والدك يحب تارو كثيرا آكو. أجل. أبي، ما رأيك بطبخي؟ رائع، أنت طاهية ماهرة عكس والدتك. ألا يعجبك طبخي؟ حماتي علمتني الطبخ، إنها طاهية ماهرة جدا. طاهية ماهرة؟ هل تغارين مني أمي لأنني أطبخ أفضل منك؟ لا، أنا أمزح. أنا سعيدة آكو لأنك أصبحت طاهية ماهرة. هذا يجعل لي سمعة طيبة. سمعة بلا ثالث. بالمناسبة، أصبح تارو يمشي. حقا؟ أريد رؤيته يمشي. هيا أنت تارو. هيا تعال إلى جدك تارو. هيا تارو. رائع، أحسنت يا تارو، أحسنت. أبي يبدو سعيدا بملاعبة تارو ومشاهدته يمشي. هذا مؤثر. تارو، هذا بابا. هيا قل بابا. بابا. جون، آسفة. لا بأس آكو، أردت الإطمئنان عليكما فقط. سأعود إلى البيت حالا، فغدا يوم عطلتك. تعودين؟ آكو ستذهب إلى بيتها. بدأت أشعر بالوحدة. لا بأس. ليتها تبقى. سآتي قريبا لزيارتكم. وداعا. حسنا. أمي، لقد نسيت حقيبتي. سأحضرها. خذي آكو. لكن أبي. آكو، خذيها أرجوك. شكرا لك أبي، أنا أحبك كثيرا. حسنا تارو، هيا بنا الآن لنعود إلى البيت. بابا، لقد عدنا.